قولوا الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة أننا على عقيدة أهل السنة والجماعة، وهي أعظم نعمة. وقال الشيخ: يعجبني في بعض بلاد الشام يقول للناس أحيانا إذا لقي أحدهم الآخر: الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. هكذا كانوا يقولون. تذكر هذا، ما أحلى هذه الكلمة، هي أعظم نعمة، نعمة العقيدة السنية، نعمة الإسلام.